السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا مشاهدينا الكرام. اليوم عندنا مشكلة في الجمس. المشكلة هي أن السيارة صارت شوي مكتومة، وصار يطلع لي أحيانا يعني ايرور. تشيك انجن يشتغل ويطلع لي ايرور، يكتب لي انه الكاتاليست كونفرتر ثريشولد بيلو الريجولر، يعني انه في انه الاداء حق دبات التلوث اقل من المستوى الطبيعي. وطبعا السيارة عمرها تقريبا 12 سنة. انا ما حصل ابدا اني يعني سويت اي تعديلات في السيارة بالنسبة للاكزوست سيستم، فقررت اني افرغ الدبات، وقلت بالمرة خلينا نشوف هل السيارة صوتها راح يتغير اذا فرغنا دبات التلوث او لا. قبل التفريغ نسمع صوت السيارة في التشغيل، وبعد التشغيل كيف راح يكون صوتها. طيب الحين خلونا نروح نفرغهم ونشوف هل راح يتغير الصوت ولا ما راح يتغير. اوكي شباب، الحين احنا فرغنا الدبات، خلينا نشغل السيارة ونسمع هل في فرق صوت ولا ما في فرق في الصوت. معلش هو في شوية هوا، بس انا عايزكم تقولوا لي هل في فرق في الصوت ولا ما في. انا احس في فرق بسيط. طبعا الاداء يعني اختلف تماما حق السيارة. اكتبوا لي في التعليقات اذا انتم شايفين ان الصوت صار افضل ولا لا. وكمان انا ناوي يعني راح ابرمج السيارة ان شاء الله في الحلقة، على اساس انه طبعا دبات التلوث لما يتم الغائها راح يكون انت راح يظهر لك في الطبلون تشيك انجن، لانه هو بيشيك على دبات التلوث والاداء حقها. فاذا طلع ايرور راح ياثر على اداء السياره، فعشان كذا لازم نبرمج السياره ان الايرور هذا تتغاضى عنه وما تظهر لمبه التشيك انجن. فخلونا نشوف كيف ممكن نسوي هذا الشيء. طيب شباب، بسم الله. الحين احنا حنبدأ نبرمج كمبيوتر السيارة انه ما يشيك على دبات التلوث وما يسوي اي اجراءات نتيجة لاي مشكلة تظهر فيها، علشان ما يأثر على اداء السيارة وما يطلع لنا الزر حق التشيك انجن. فحنروح اول شيء على انجن، فيول، تمبريتشر، بعدين الكاتاليست. هنا حنعمل ايش؟ disable للسي او تي. هنا شو لاحظوا ايش مكتوب هنا؟ set catalyst temperature contribution determined as functional. هنا بقول له لا تشيك على حرارة الكاتاليست. بعدين الشيء الثاني اللي راح اسويه هو اني راح اقول له لا تسوي تيست حق الكاتاليست. ماستر disable catalyst، لا تسوي تيست للكاتاليست. خلاص كده احنا لغينا التيست حق الكاتاليست، انه ما يسوي تيست حق الكاتاليست، وهناك وقفنا
تشيك على temperature الكاتاليست. هنا في الايرورز في عندنا اللي هو الايرور P420 اللي هو هذا catalyst system efficiency. هنا راح نعمل ايش؟ حنقوله لا تسوي ريبورت الكاتاليست efficiency على بانك 1 اللي هو الجهة اليسار، لأنه ما يسوي له تيست، يعني ما يسوي ريبورت للإيرور. نو ريبورت. هذا الثاني نفس الشيء P30 اللي هو الإيرور P30. هنا برضه حنقول له دونت ريبورت، لا تسوي له ريبورت. نو ايرور ريبورت. طيب شباب، بعد ما سوينا التعديلات الآن حنكتب البرنامج على كمبيوتر السيارة. فراح اقول له write collaboration، يعني اكتب التعديلات اللي سويناها فقط. وبكده يا شباب نكون خلصنا برمجة السيارة على انه دبات التلوث غير موجودة، وبالتالي ما راح يشيك عليها كمبيوتر السيارة، وما راح يطلع عليها اي ايرور، وما راح تأثر على اداء السيارة. فهذا هو اللي المفروض ينعمل بعد الغاء دبات التلوث. اداء السيارة تغير كثير الحمد لله، وأصبحت أكثر نشاطا. أتمنى أن الحلقة تكون أعجبتكم، ونشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله. وأي حد عنده أسئلة أو تعليقات أو إضافة أو نصيحة، يعني هو أكثر من مرحب به. ويعني أنا أكون سعيد جدا أو قراءة تعليقاتكم أسفل الفيديو في الكومنت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.